السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بجميع الإخوان في هذا الفيديو. قررت أن يكون فيديو على المباشر نظرا ل كيفية تجهيز بودرة الجزر وبودرة التفاح في انتظار التحاق الإخوان. مرحبا بالجميع. مرحبا بكم جميعا. ننتظر دخول الإخوان. هذا فيديو مهم جدا عن كيفية جعل الجزر عبارة عن بودرة لكي يستخدم في تجهيز الطيور. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا بالجميع. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا بالجميع. ننتظر أن يصل أكبر عدد من الإخوان أن يلتحقوا بنا. الحمد لله، شكرا. أبو ساري الله يخليك. ننتظر دخول الإخوان لكي نبدأ. هو فيديو سيكون جيد جدا عن كيفية تحضير الجزر ليصبح يصبح على شكل بودرة لكي يستعمل للتجهيز. وكذلك سأقدم لكم كيفية تحضير هذا التفاح. كيفية تحضير التفاح هو أيضا يكون بودرة ليستعمل أيضا في مرحلة تجهيز الحسون والكناري. يمكن استعماله لأي طائر. وعليكم السلام ورحمة الله. ننتظر اكتمال دخول الإخوان لكي نبدأ في شرح طريقة تحضير أمين ويقدم يمكن تقديمه لكل الطيور. الله ينوركم. وعليكم السلام. شكرا للجميع. كما أرجو من الإخوان أن يلتحقوا بالقناة لمن لم يشترك بعد في القناة الخاصة بالمجموعة. مرحبا بالجميع. شكرا لكم. شكرا للجميع على هذا التفاعل. مرحبا بكم.
عز الدين، سوف أجيبك يعني اليوم. سوف يكون لي هذا الفيديو خاص للتجهيز. بعد أن نخرج سوف أجيبك في التعليق على الأسئلة. أي شخص يعني يضع سؤال سوف تتم الإجابة عليه. عموما نبدأ. هذا الجزر، هذه كما تشاهدون ملح، حكاك عادي متوفر في كل البيوت. نستعمل هذه الثقب، يعني ليست رقيقة جدا ولا كبيرة جدا، متوسطة. يتم حك الجزر بها على هذه الطريقة. يستعمل على هذه الطريقة. نكون بهذا حصلنا على يعني على الجزر على هذا الشكل. هنا سوف نقوم بعملية، ما هي هذه العملية؟ هو نزيل هذا، نزيل يعني الماء، نزيل الماء من الجزر باليد. على هذا الشكل. يعصر جيدا على هذا الشكل. الطريقة كلها سوف ترونها. يعصر على هذا الشكل باليد، ليس هناك مشكل، لكي نستخرج منه الماء. بالنسبة للكمية، يعني على حسب، هو يبقى منتوج يعني لا يفسد إطلاقا. يمكنك استعمال الكمية التي تريد. أنا يعني استعملت كيلو واحد من الجزر. هو يعصر على هذا الشكل جيدا ليخرج إلى إخراج الماء منه. أنا استعملت كيلو من الجزر، وكل واحد يعني على حسب يعني عدد الطيور التي يتوفر عليها. نقوم بعملية عصر الجزر لكي نستخرج منه الماء. بعد ذلك نأتي بصينية للفرن، ونقوم بتوزيع
هذا الجزر المفروم في هذه الصينية. لكن إخواني الجزر بعد يعني وضعه في صينية أو في يعني في أي شيء يكون منفرد بشكل جيد لكي ييبس بهذا، يعني يصبح على هذا الشكل كما تشاهدون. بالنسبة للغرامات أو ما شابه سوف يكون فيديو آخر بعد أن أن يكتمل الجزر ويصبح على الشكل الذي نرغب فيه. سوف أقدم فيديو عن خلطة للتجهيز بهذه المواد. أنتم كما تشاهدون أصبح الجزر على هذا الشكل، يوضع في إناء على هذا الشكل. بعد ذلك نقوم إذا كنت تتوفر في البيت على مروحة، يعني تبقى المروحة فوق الجزر وتشغلها لكي ينشف. أو إذا كنت لا تتوفر على ذلك يمكنك استعمال الطبيعي. ما هو الطبيعي؟ هو تعريضه للشمس في الصباح، يعرض للشمس، هذا الجزر يعرض للشمس ويبقى يعني طول اليوم، مرة يعني ولو مرة واحدة في اليوم نقوم بتحريك الجزر لكي يتشبع بالشمس. المدة سوف تكون تقريبا يومين من التشميش لكي يصبح يابس. بعد ذلك بعد أن ييبس الجزر نقوم بطحنه، نقوم بعملية الطحن. ومن الأحسن بعد مرور يومين من التشميس يدخل الفرن تقريبا لمدة ربع ساعة إلى 20 دقيقة لكي يعني نتأكد 100% أنه أصبح خالي من المياه. بعد ذلك يخرج، نتركه يبرد ونقوم بطحنه فيصبح على شكل بودرة. هذا بالنسبة للجزر. سوف أوافيكم بالفيديو بعد يعني الوصول إلى ما نريد. هذا بالنسبة للجزر. الآن سوف نتكلم على التفاح. بالنسبة للتفاح إخواني أخواتي، نأخذ دائما العدد الذي تريد على حسب كمية الطيور التي تتوفر عليها إلى غير ذلك. أو أنا بالنسبة لي أستعمل تفاحة واحدة، أي تفاحة واحدة. نقوم بتقطيعها كما تشاهدون، تقطع إلى شرائح على هذا الشكل لتصبح على هذا الشكل كما تشاهدون. شرائح رقيقة. هذا بالنسبة للتفاح. تفاحة واحدة نقوم
بتقطيعها قطعا رقيقة على هذا الشكل. الإخوان، بالنسبة للأسئلة التي تضعونها سوف تتم الإجابة عليها لاحقا. الآن نحن في الفيديو لكي لا بعد أن قمنا بتقطيع التفاح إلى أجزاء، إلى شرائح، هنا نأخذ نصف لتر من الماء، نقوم بوضع عصير ليمونة في نصف لتر من الماء، عصير ليمونة واحدة في نصف لتر من الماء. بعد ذلك نضع هذا التفاح في ماء الليمون، نقوم بوضعه في ماء الليمون. هذه العملية أولا الليمون الجميع يعرف أنه وقائي. ثانيا هذه العملية نعمل عليها لكي لا يسود التفاح. وأيضا الجميع يعلم أن الليمون له فوائد كثيرة بالنسبة للطيور. نتركه يعني مدة دقيقة في ذلك الماء والليمون، ثم نستخرجه ونضعه يعني في مصفاة، يوضع في مصفاة حتى يخرج منه الماء. أعيد لكم إخواني، التفاح، نأخذ تفاحة تقطع إلى شرائح رقيقة، نأخذ نصف لتر من الماء وعصير ليمونة واحدة يوضع في نصف لتر من الماء، نضع به التفاح الذي تم تقطيعه إلى شرائح مدة دقيقة، ويستخرج ونضعه في مصفاة. بعد ذلك إخواني نأخذ فرن، صينية فرن، ونقوم صينية الفرن يجب أن نضع أيضا هذا ورق يباع، ورق خاص يعني لكي لا يحترق ويلتصق أي شيء في صينية الفرن. وأيضا ليشرب الماء المتبقي من التفاح. نقوم بتستيف بوضع هذه الشرائح على هذا الورق، تستف بطريقة يعني سوف تلاحظون بعد قليل كيف تكون. هذه الطرق، هذه العمليات فهي جد مهمة للحصول على بودرة سواء فواكه أو خضر. هي يعني كل شيء، يعني كل نوع من الخضر له طريقة، ليست كل العمليات تتشابه. يكون هناك بعض الاختلاف، لكن لا يكون اختلاف كبير، يكون اختلاف عادي.
ممكن إضافة ماء، ممكن إضافة ليمون، ممكن إضافة يعني بودرة الذرة، ممكن إضافة عدة أشياء أخرى. المهم بعد هكذا يصبح وضع التفاح على صينية الفرن بهذا الشكل. بعد ذلك يتم إدخاله إلى الفرن على نار يعني تكون متوسطة، وكذلك أن نترك باب الفرن مفتوح قليلا لكي يخرج الدخان الذي يكون يعني التفاح لما يدخل إلى الفرن نسبة المياه التي تكون فيه تعطي دخان. نترك باب الفرن مفتوح نسبيا لكي يتسنى للدخان الخروج، ويعني نقوم بعملية قلب التفاح إلى الجهة الأخرى حتى نرى أنه يعني أصبح صلب وناشف جدا وصلب. بهذا نكون قد استخرجنا عصير بودرة التفاح. بعد خروجه من الفرن يكون يعني يابس ويكون صلب. نقوم بطحنه لكي نستخرج بودرة التفاح. عبد المجيد مرحبا. المهم أعيد لكم إخواني يعني شرح الأمور. الجزر، بالنسبة للجزر نقوم بحكه، يحك الجزر. بعد ذلك نقوم بعصره باليد لنستخرج منه الماء، ثم يوضع في صينية. نضعه في صينية على هذا الشكل كما تشاهدون. يوضع على هذا الشكل في صينية أو في أي شيء آخر. المهم أنه يفرش جيدا. إذا كنت تتوفر أخي على مروحية تضعها فوقه وتشغلها لكي ينشف. إذا كنت لا تتوفر على مروحية يمكنك أن تستعمل الطريقة العادية، هي طريقة التشميس الطبيعي. يشمس ومرة في اليوم نقوم بتحريكه. سيأخذ وقت تقريبا يومين إلى أن يصبح جاف وصلب. بعد ذلك نقوم بطحنه لنستخرج منه بودرة الجزر كما تسمى، بودرة الجزر. هذه البودرة إخواني أخواتي بعد استخراجها نقوم يعني يمكننا أن نستعملها في خلطات التجهيز بالنسبة للحسون في هذه الفترة. الجميع يعلم يعني مدى قيمة المواد الطبيعية. الجميع يعلم مدى قيمة المواد الطبيعية للحسون. المواد لا تكون فيها أي سلبيات، وكذلك الطائر يستفيد ويكون وضعه
وضعه جيد جدا ما دمنا نعمل معه بالمسائل الطبيعية وبالمواد الطبيعية، فلا خوف عليه إطلاقا. بالنسبة للتفاح كما ذكرت، نقوم بقطع تفاح على هذا الشكل، شرائح رقيقة، ونضعها في صينية الفرن مع استعمال الورق الذي نستعمله فوق صينية الفرن، ويدخل الفرن في نار متوسطة، كذلك مع ترك كما ذكرت ترك باب الفرن يعني مفتوح نسبيا لكي يخرج الدخان المترسب على الماء الموجود بالتفاح. نبقى نقلب التفاح حتى يعني نحس ونلتمس أنه أصبح صلب ويابس. بهذا نكون قد أكملنا. عبد المجيد شكرا، تسريحة رائعة، تسريحة الرأس رائعة، الله يخليكم، شكرا. نكمل. دوختينا عبد المجيد. مرحبا بجميع الإخوان. بعد الحصول على هذه المسائل، يعني هذه القضية أو هذه المعلومة ليكون في علم الجميع، أول شخص يقوم بطرحها هو عبد اللطيف آداب، وهي استعمال بودرة الفواكه والخضر لخلطات التجهيز. يعني يمكن أن نأخذ ملعقة من بودرة الجزر بعد يعني إنجازها، نأخذ ملعقة كبيرة من بودرة الجزر، ونأخذ ملعقة كبيرة من بودرة التفاح، ونأخذ بيضة، سواء بيض الدجاج أو بيض يعني بيض السمان، يسلق ونخلط، نقوم بخلط هذه الأمور فتصبح خلطة جاهزة للطيور. وشكرا لكم جميعا. الآن سوف أستأذنكم. شكرا. أهلا أستاذ رائد، تحية لناس الأردن، تحية خاصة لناس الأردن، تحية خاصة لناس الجزائر، وتحية خاصة لكل الدول العربية. وشكرا لكم على دعمكم وعلى تعليقاتكم، وشكرا لمن هو جديد معنا والتحق يعني بمجموعتنا سواء على الفيسبوك أو قناة المجموعة على اليوتيوب. نشكركم جميعا، وأتمنى من الله أن تكونوا في أحسن الأحوال، وإلى فيديو قديم، وإلى وصفة جديدة. والوصفة القادمة إن شاء الله سوف تكون يعني إظهار ما توصلنا إليه من بودرة الجزر وبودرة التفاح. بعد ذلك سوف أضع لكم فيديو يكون إن شاء الله بالمباشر حول يعني المشكل الذي يعاني منه جميع المربيين، وهو مشكل تطعيم فراخ الحسون. مشكل تطعيم الفراخ الحسون باليد. يعني الجميع يعلم أن أغلبية
الحساسين التي يتم إطعامها يدويا تكون فيها نسبة الوفيات كثيرة. لهذا قررنا وبحثنا جيدا عن كيفية التخلص من هذا الموت الذي يحصل مع الحسون الذي يطعم يدويا، ووصلنا إن شاء الله إلى الحل المناسب. سوف يكون فيديو أيضا حول الموضوع، ونلتقي في فرصة قادمة، وإلى اللقاء. المرجو لمن لم يشترك في قناة المجموعة أن يلتحق بالقناة المجموعة ويشترك فيها. وشكرا لكم، وإلى فرصة قادمة إن شاء الله.